سلام، هات لك كاس الشاي خمير اترك عجان، جيب لك سطل المي لهالحمار خبحاتي اللي يشرب. ليش من امتى صارت القهوة بايكة نشرب ونطعم فيها الحمير؟ شو جن هذا؟ والله ما بعرف. لا يا مسلم، شو صار يعني إذا جبت له سطل مي؟ شو في مسلم؟ شو في 11؟ شو هالحكي ها؟ مزبوط الكلام اللي عم يحكيه مسلم؟ لا سيدنا مو مزبوط. قبضاي مرني. إلي معك جوز كلام، يعني منظر مسلم وهو مربوط على باب القهوة مو حلو، بيهرب الزباين. شو عم بتقول؟ فإذا بتاخده بتربطه بعيد بيكون أحسن. لك على نافوخي من فوق، مع انه مسلم رح ياخد على خاطره، بس كرمال عيونك يا ابو حاتم رح اربط لك اياه باخر الحرب. ليش عم تسرق لا؟ أمي مريضة وأبي عاجز، وأنا أكبر إخواتي. ليش عم تسرق لا؟ وما حدا رضي يشغلني عنده. منين أمي وأبي وإخواتي بدهم ياكلوا يا سيدي، وهن ما لهم حدا يطعميهم رغيف خبز واحد. والله وقعت وما حدا سمع عليك، وعرفت بإيد مين وقعت. إن شاء الله ما عاد يا سيدي، والله ما عاد عيدها. اربطوه على السلم لشو؟ إن شاء الله إخواتي بدهم يموتوا من الجوع. شعلوا لي قضيب نار. إن شاء الله ما عاد عيدها يا سيدي، والله ما عاد عيدها. رح افرجيك لسعة النار عن حق وحقيق يا ندل. والله بدهم يموتوا من الجوع. بس بدي اعرف ليش تركت الشغل من عنا؟ هيك احسن خاطر، هيك احسن. لك ليش احسن؟ انا بحب اخذ مصاري بدون ما اشتغل. خاطر سد حلقك ولك وبلا لسانك احسن ما عدمك يا برا لبرا لبرا انت وياه. شو عم تقول؟ سمعوا ضرب، سمعوا مرت الحارس. لا حول ولا قوة إلا بالله على عقلية الأولاد. شو صار لك؟ سمعوا مرت الحارس. بس ما تكون الضربة غميقة. مرزوق؟ نعم. بعت لي ورقة. سمعوا مرت الحارس. حاضر. لكن ولد حامل شبرية، بس كل الحق على معلمه أبو بشير. خير، شو أبو بشير شيخي؟ ليش تارك شغيلك يحمل شبرية، ها؟ وشو